دي حاجة كبيرة جدا عملها كابتن حسام حسن واللعيبة، زي ان انت تتحول من منتخب بتاع نكت وميمز وبيتعمل عليك حفلات بس وبتروح تخسر من طوب الارض، لمنتخب داخل بيلعب في دور ال16 قصاد بطل العالم، ومفيش حد عنده شك ان هنكسب. وبتدخل بتجيب الاول والتاني، اللعيبة مصدقة، الجهاز الفني مصدق، الجمهور مصدق، العالم كله مصدق. بعدين بتخسر علشان ما ينفعش ميسي يطلع من كاس العالم يروح بدري، وما ينفعش يطلع على ايد واحد اسمه ياسر ابراهيم وواحد اسمه زيكو وواحد اسمه محمد صلاح. الفير بلاي بس النسخه بتاعت الفيفا. فموضوع الاستحاله ده والله مش موجود، مش حقيقي، مش حقيقي اطلاقا. انت بهذا الضعف، ولا عدوك او منافسك بهذه القوه. انت لو حطيت حاجه في دماغك وصدقتها هتعرف تعملها، ولو ما عرفتش تعملها هيبقى بالمنظر الزباله ده بقى. الحكم الفرنسي والتاني البلجيكي المعفن اللي كان قاعد في الفار. اول مره نحس الاحساس ده، احنا زعلانين جدا علشان طلعنا من كاس العالم من دور ال16 وما طلعناش مع الثمانيه الكبار على ايد الارجنتين بطل كاس العالم، بعد ما كنا في النسخه اللي قبل اللي فاتت، لان اللي فاتت ما دخلناهاش، بنحتفل وبنحتفي ان احنا خسرنا من اوروجواي 1-0. الدرس المستفاد انه اياك تخلي حد يحسسك ان انت ما تقدرش على اي حاجه. صدق، خد بالاسباب، اعمل، هتوصل. ولو ما وصلتش عادي يعني، لا تمت قبل ان تقاوم. يعني فخورين بيكو، فخورين بيكو جدا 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 جدا. فخورين بكابتن حسام حسن وبالمواقف البطوليه اللي خدها بره الملعب اكتر من جوه الملعب. فخورين باللعيبه بتاعتنا ومستنيينهم. ما تزعلوش، انتوا عملتوا اللي عليكم وصدقتوا، والبركه في اللي جاي ان شاء الله.